السلام عليكم ليكيب، معكم الشيف وشان هما وشان. اليوم ان شاء الله حنديرو زوج وصفات اللي هما صوص ميزون وعندنا سوفلي. اوكي ليكيب، كثروا لنا التفاعل وكثروا لنا لي بارطاج وان شاء الله يوصلكم جديد. اوكي ليكيب، نروحو نشوفو واش كاين فيهم هادو سوفلي وصوص ميزون. شوفو المكونات. اوكي ليكيب. بون ليكيب، انا ولينا لكم توجور انا في كوزينة الشيف وشان. كيما قلنا لكم اليوم عندنا سوفلي وصوص ميزون. صوص ميزون في الواعر وفي البنين. بون هنايا عندنا المكونات تاع السوفلي اللي هي عندنا زوج حبات بيض، عندنا نص لتر الحليب، عندنا 10 غرامات خميره، عندنا 20 غرام خميره كيماويه، 20 غرام ملح، وعندنا 40 غرام سكر، فنجان تاع زيت، وعندنا هنايا زوج ملاعق تاع الحصى، وحده ياغوت يعني تحبوا ياغوت ناتوريل ولا هذا تاع الفراك دانون، وعندنا الججنان والساندويتش نزينو به. اوكي لي كيف. بون بسم الله. هنا نسبقو نديرو واحد الكاس تاع حليب كما راكم تشوفوا، نضيفلو ملعقة 2 من 40 غرام تاع سكر اللي درنا نديرو السوفلي، نضيفو الخميرة تاعنا، ونديرو ملعقة كبيرة تاع فارينة، نخلطو بالفوي. بون هذيا نخلوها ترتاح واحد 10 دقائق، نضيفوها. هذه حتساعدنا في التخمير السفلي. بون هنا زدت ضفت الحليب اللي كان عندي، دوك نزيدو الخلطة هذيك اللي خليناها ارتاحت هايديكم. نضيفو البيض تاعنا، نصيحة خفيفة، يعني البيض ما نفقصوش البيض في المكون ديريكت. اونك الحبة تاع البيض تكون خاسرة ولا تكون فاسدة ولا يكون فيها كاش صوص صغير يعني باش ما تفسدلناش كاع المكونات، من الأحسن نحطوها في كاس صغير بهذا الشكل ونضيفوها أحسن. نخلطو المكونات، نزيدو وحدة تاع ياغورت، نزيدو السكر اللي بقالنا، وعندنا هنايا كيلو تاع فارينة. نضيفو الفارينة تاعنا تدريجيا بهذا الشكل، يعني انايا دائما في وصفاتي نخدم بالكيلو. عندنا الزيت كما قلت لكم ما ننساوش الزيت، ما نحطوهاش مع خميره، نضيفوها هنا وحدها. عندنا 20 غرام تاع خميره كيماويه ثاني، وعندنا 20 غرام تاع ملح. كيما راكم تشوفوا نعجنو الكيلو تاعنا تاع الفارينة،
بون بعد ما عجننا السوفلي تاعنا كيما راكم تشوفوا، واللي عندها بيتخا يعني تقدر تستعمل البيترا، واللي حابه تعجن بيدها يعني ماشي مشكل. كيما راكم تلاحظوا العجين تاعنا راه واجد، نغطوه بالورق شفاف بهذا الشكل. هاذي كل العجينه تاعنا نخلوها ترتاح نص ساعه حسب درجه الحراره اللي عندكم في المطبخ. عندنا هنا كيما راكم تشوفوا عندنا حشو للسوفلي، نتوما كيما حبيتو الحشو حسب الرغبه. حبيتو ديرو فيونداشي دنداشي، حبيتو ديرو سلق، حبيتو ديرو فروماج، حبيتو ديرو ناقانيق، حبيتو ديرو يعني شغل الحشو حسب الرغبه. بون هنا نولو الحشو تاعنا. عندنا 300 غرام دان اشي، عندنا حبه بصل مقطعه، عندنا 3 حبات ثوم، 3 سنات عفوا، فلفل اسود وملح. عندنا الدنداشي نحطوه في ليان كيما هكايا، سكر في جولو الثوم بالشكل. عندنا الملح، فلفل اسود، ونخلطو وهنا هي حبة تضيف رشة تاع زعترة بهذا الشكل. الزعترة توجور حاضرة وتطلقوا منا كيما راكم تشوفوا. الزعترة مليحة داوي ثاني دواء. بون هنا كيما راكم تشوفوا البصل تاعنا ما نضيفوهش مع الدنداشي ولا الفيونداشي، نديروه في المقله يذبال. كي يذبال نرميو الدنداشي تاعنا. كيما راكم تشوفوا هنا انا نزبلو البصل بطريقه وبعد ما التحنا العجين تاع السوفلي اوريكم بدرجة حرارة المطبخ. اوريكم العجين تاعنا او خفيف. توجو نستعملو شوية فرينة بور طرافاي. اوريكم جيبو ميزان. بون ميزان شفت اسئله بزاف على الميزان، ميزان كيما هذايا يعني تقدروا تستعملوه، يعني حاجه شابه ما تخافوش منه. بون عندنا وزن تاع العجينه تاع السوفلي حوالي 50 غرام هيك. نصيحة ثاني، العجين تاعنا كي نحبو نكوبيوه ما نكوبيوهش بهذه الطريقة نجبلو العجين،
نستعملو كوبات. اوكي، ما نحرقوش العجين تاعنا. بون نكملو نقطعو العجين تاعنا الى كويرات، نفاصونيوه، خلوه يرتاح. بعد ما نفاصونيوه ونوليو ليكم. بون السوفلي تاعنا راه مفاصوني. كيلو تاع الفارينة يعني خرجت لنا واحد 30 حبه تاع سوفلي كيما راكم تشوفوا. كيلو تاع فارينة خرج لنا 30 حبه تاع سوفلي. بون نديرو شويه فارينة من الفوق بهذا الشكل، نزيدو نغطيوه بسيرفيات، خلوه يرتاح. من الاحسن نغطيو السوفلي تاعنا ولا اي عجين بسيرفيات بهذا الشكل ولا بابي سيلوفان باش ما يربيناش القشره، باسكو ديك القشره فينالمون حتى تخرج لنا العجين شويه عيان، تتلف يعني شغل ما نتحصلوش على وجه جميل. اوكي ليكيب. بون رانا ولينا ليكم بعد ما شفتوا السوفلي تاعنا راهو ارتاح مليح. او ليكم يعني ضاعف الحجم تاعو. او ليكم دونك واش غنديرو، نفتحو السوفلي تاعنا، نجيبو فارينة بهذا الشكل، نحطو الخبيزات تاعنا تاع السوفلي، هذيك نستعملو هذه الطريقة الأولى، يعني نعاونو روحنا نفتحو العجين. هاو الحجم تاع السوفلي شحال نفتحو. نعاودو الثالثة، هاي ليكم. نكملو كيما راكم تشوفوا السوفلي تاعنا كاع نفتحوه ومن بعديكا نفرسيوه. بون السوفلي تاعنا كيما راكم تشوفوا راهو واجد، حليناه يعني برقم واحد، هاهو يعني راهو على حبة. صراحة انا فتحته بالحلال، فينالمون فينيتو بالمول هذايا رقم 120 كيما راكم تشوفوا. يعني انا واش نخدم نصارحكم مشاهدينا الكرام. عندنا هنا سنيوة باسكو حنطيبها في الكوشة. عندنا قطرة تاع زيت كيما راكم تشوفوا، ندهنو السنيوة تاعنا بهذا الشكل غير باش ما يلصقناش السوفلي في السنيوة، ما تكثروش الزيت. قطرة ونبارطاجيو الزيت بهذه الطريقة. هايليكم فوالا. بون هنايا كيما راكم تشوفوا وجدنا حبة بيض، حبة كاملة هايليك، درنا لها واحد شوية تاع ما باش تولي جارية. هذا دوراج. اوكي ليكيب. عندنا المول هذايا رقم ثاني 120، يعني رايحين نديرو البيض تاعنا الحاشية، يعني جهة وحدة نفرسيو لكم حبة. هنا عندنا صلصة طماطم كانت عندي من قبل، هاي ليكم يعني موجدها. وعندي هنايا لافاس فيونداشي اللي قبيله كنا خدمناها مع بعض. اوكي ليكيب. نديرو الصلصة ماذا بكم تكون بيور متكونش جارية بهذا الشكل هذيك. انا مغاديش نستعملو يدينا باسكو من الصباح حنا نخدمو بيدينا. هنا يعني تقدري وسمحولي الحبة ماهيش تبان، هاي ليكم. هنا تقدري يعني لافاس حسب الرغبة. اوكي، حبيتي كيما راهي هكا تضيفي لها الفرماج
ابيض ولا جبن مبشور، نحطوها في المول كيما هذا كيما راكم تشوفوا. هوب ونضغطوا عليها. هاي ليكم الحبة تاع السوفلي تاعنا هاي متحوفة، نحطوها في سنيوة. نكملوا كاع السوفلي نفرسيوه نحطوه في سنيوة ونوليو ليكم. ليكيب كيما راكم تشوفوا السوفلي تاعي راهو فرسي راهو واجد. نوريكم دوك ما عليا هاي لاطاس، يعني تقدروا ديروا الحشو حسب الرغبة. اوكي فوالا السوفلي تاعنا كما تفرسيتو. دوك دارت البيض كيما راكم تشوفوا ندوريوه بهذا الشكل. فوالا يعني اللي ما يكونش متوفر عندها البيض تقدر دير الحليب. فوالا ندهنو مليح بالبيض باش يتحصلوا على الشكل، على لون عفوا على لون ذهبي، وباش ما ينشفناش السوفلي تاعنا. بون كيما قلت لكم في الدوبي تاع الفيديو عندنا الجنجلان والسونوج يعني للتزيين. فوالا بهذا الشكل نخلو شويه سانوج. تقدري ثاني ديري السانوج مع الججلان ثاني حسب الرغبة. وبطبيعة الحال اللي تحب عندنا حبة زيتون نطيو عليها مليح باش كي يطيب السوفلي وينتفخ ما تخرجلناش الحبة تاع الزيتون. السوفلي تاعنا كيما راكم تشوفوا راهو واجد. نخليوه يزيد يرتاح واحد 20 دقيقة الى 30 دقيقة ممطو يروبوزي يزيد يخمر في بلاصتو، ونطيبوه في درجة حرارة 180 من الفوق ومن التحت. اوكي ليكيب نطيبو السوفلي تاعنا ونولو ليكم. ليكيب هنا رانا داخل كويزين، يا مرحبا بكم. على كل حال راني شاعل الكويزينير تاعي غير من التحت باسكو ما يشعلش من الفوق ومن التحت في وقت واحد. اوكي ليكيب نطيبو السوفلي تاعنا من التحت، كي يطيب لنا من التحت نطفيو من التحت ونشعلو من الفوق نار قليله. بو بعد ما كان طاب السوفلي تاعنا كيما راكم تشوفوا هاوليك طاب من التحت او من الفوق، نسيو نفتحو حبه بسم الله. هاوليكم السوفلي تاعنا طاب يعني ما شاء الله وخفيف هش كيما راكم تشوفوا في العجين تاعنا. او يعني كامل السوفلي طري. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه وتجربوها مش تندموا عليها. مع الشيف وشان الهمه وشان جربوا وصفات ان شاء الله ناجحين 100%. وتابعوني عبر الفيسبوك محمد مسعودي وشان. يعطيكم الصحه والسلام عليكم.